Bonjour, aujourd'hui on va expliquer comment équilibrer les équations chimiques. طبعا عشان نعرف نعمل إكليبر لأي إكواسيون شيميك هي مفيش لوا، مفيش قاعدة ثابتة للإكليبر. طب إيه هو الإكليبر؟ بيقول لي إن الإكليبر إن النمبر de chaque élément، le nombre de chaque élément. يعني إيه élément؟ يعني أنا عندي الهيدروجين ده élément، أكسجين ده élément. يبقى النمبر de chaque élément dans le réactif égale le nombre de même élément dans les produits. يعني عندي هيدروجين في منطقة الرياكتيف، لازم النمبر بتاع الهيدروجين اللي في الرياكتيف يبقى ايجال النمبر بتاع الهيدروجين اللي موجود في البرودوي. طب انا عندي الاكسجين ده إليمون تاني، يبقى لازم النمبر de l'élément d'oxygène dans le réactif يبقى ايجال النمبر d'oxygène dans le produit. طيب ليه لازم ده يحصل؟ لان احنا كنا اخدنا قبل كده حاجه اسمها loi de la conservation de la masse. كلمه loi de la conservation de la masse يعني لازم الماس des réactifs égale le masse des produits. الماس des réactifs égale le masse des produits. طيب طبعا ازاي بنحسب الماس؟ ان في حاجه اسمها الماس اتوميك. يعني الهيدروجين في التابلو بيريوديك الماس اتوميك بتاعته égale 1، والاكسجين الماس اتوميك بتاعته égale 16. طب هل الايكواسيون دي كده اكيليبري؟ هل فيها اكيليبر؟ يعني هل الرياكتيف الماس بتاعتهم égale الماس des produits؟ طب انا عايز قبل ما اعمل اكليب عايز اشوف ليه محتاج اعمل اكليب. طب هنيجي نحسب هنا، هقول انا عندي هنا 2 اتوم ديهيدروجين. طب شاك اتوم ديهيدروجين الماس بتاعتها ب 1، يبقى انا هقول هنا عندي 2، ادي 2 اتوم ديهيدروجين. شاك اتوم ديهيدروجين a une masse de 1، يبقى 2 fois 1، يبقى انا هنا عندي 2 جرام بلس. طب هنا عندي 2 اتوم دوكسجين، يعني هنا عندي 2 فوا، والاتوم دوكسجين 16 فوا 16، يبقى انا هنا عندي 32 جرام. طب المفروض selon la loi de la conservation de la masse ان السوم دي ماس دي رياكتيف ايجال الماس دي برودوي. يعني المفروض لما اعمل 2 بلس 32 يطلع لي 34 جرام. طب هل الموليكيول دو دي الماس بتاعتها 34؟ طب تعالوا نحسبها. هقول هنا عندي 2 فوا 1، عندي 2 فوا 1 ده اللي هو الهيدروجين، 2 فوا 1 بلس طالما دخلت على إليمون تاني وانا بحسب الماس لازم اعمل بلس. هنا عندي اكسجين واحده ب 16، اكسجين واحده 16، يبقى 2 فوا 1 بلس 16. طب 2 فوا 1 ب 2 بلس 16 يعني ايجال 18 جرام. يعني المفروض كده يكون في اكليبر. طبعا هنا ما عنديش اكليبر، انا عندي الايكواسيون دي كده الماس اللي هنا 34، الماس دي رياكتيف 34 والماس دو برودوي 18. يبقى معنى كده ان الايكواسيون دي ايكواسيون كي ني با équilibrée. يبقى الايكواسيون دي ne suit pas la loi de la conservation de la masse. وطبعا ده ما ينفعش اخش بكونتيتي اطلع بكونتيتي ايه قليله. يعني انا دخلت ب 34 جرام طلعوا 18 ازاي؟ يعني الديفرنس اللي بينهم دي راحت فين؟ عشان كده قال لي ان اي ايكواسيون شيميك لازم تبقى اكيليبري. هي وصفه، الايكواسيون شيميك دي عباره عن وصفه، زي لما نيجي نعمل طبخه او نعمل بريباراسيون لاي ميديكامون. فانا بعمل ايه؟ يبقى عندي ريسيت بمشي عليه. يبقى اول ايتاب لازم اعمل اكيليبر للايكواسيون شيميك، لازم اعمل اكيليبر للايكواسيون شيميك. ليه لازم اعمل اكيليبر؟ لان انا عندي حاجه اسمها لوا de la conservation de la masse. يبقى loi de la conservation de la masse veut dire que la somme des masses des réactifs égale la somme des masses des produits. طب برضو تاني يعني معناها ان le nombre de chaque élément dans le réactif égale le nombre du même élément dans le produit. يبقى ده élément هيدروجين لازم يبقى زيه هنا هيدروجين، هنا في اكسجين لازم même nombre d'oxygène. طبعا هنا اول ما هنبص هلاقي ان في 2 هيدروجين، هنا في 2 يبقى كده زي بعض، لكن هنا في 2 اكسجين، لكن هنا في ايه؟ اكسجين واحده. يبقى هنا محتاجين ان احنا نعمل اكيليبر للايكواسيون بتاعتنا.
طيب هنيجي نعمل اكليبر زي ما قلنا هنعمل ايه؟ هنيجي نعد. طب هاجي اعد. طبعا لما اجي اعمل اكليبر ما ينفعش ان انا اغير في ايه؟ يعني ما ينفعش اقول هنا عندي او 2 اجي اقول هنا احط كده ايه؟ احط كده 2. كده غلط. طب ليه كده غلط؟ لان انا كده عملت شانجمون دون لا فورمول شيميك. كده عملت شانجمون دون لا فورمول شيميك. قال لي الاكليبر on doit préserver chaque entité chimique. يعني ايه entité؟ يعني لو انا عندي سيمبول ديليمون، لو انا عندي فورمول شيميك زي الموليكيول دو اللي هي H2O، لو انا عندي فورمول شيميك زي ال H2O دي اسمها فورمول. يبقى لو انا عندي فورمول شيميك ما ينفعش ان انا اغير في الفورمول شيميك. يبقى انا ما ينفعش اغير، ما ينفعش اقول هنا في 2 احط هنا كده ايه 2. قال لي امال انا من حقي احط النمبر بتاعي اللي انا هعمل بيه اكليبر الرقم ده احطه فين؟ قال لي devant les symboles et les formules chimiques. يبقى قال لي devant les symboles et les formules chimiques. طب قال لي هو المكان ده الاماكن دي اسمها ايه؟ قال لي الاماكن دي اسمها coefficient، اسمها coefficient numérique. coefficient numérique. يبقى الكوفيسيون نيميريك دي انديك ايه؟ قال لي انديك النمبر de mol، النمبر de mol de chaque nombre de mol de chaque réactif et de chaque produit. يعني ايه كلمة nombre de mol؟ mol يعني quantité de la matière. mol يعني quantité de la matière. يبقى الكوفيسيون نيميريك هو انديك النمبر de mol زي ما هنشرح قدام الجزء بتاع الليسون بتاع النمبر de mol. يعني طبعا احنا لما نيجي نعمل ايكواسيون انا ما فيش لابوراتوار نقدر ناخد موليكيول واحدة او ناخد اتوم واحدة، بناخد كونتيتي من الماتيير، بناخد كونتيتي من الماتيير. الكونتيتي دي بنسميها ايه؟ بنسميها مول. يبقى انا بفهم قدام في اي ايكواسيون شيميك ان الكوفيسيون نيميريك اللي هي النمبر qui se trouve devant chaque élément, chaque composé chimique dans la réaction indique le nombre de moles de chaque réactif et chaque produit dans la réaction chimique. دي الاماكن اللي انا ممكن اغير فيها واعمل بيها اكيليبر للايكواسيون بتاعتي. طيب هنيجي نشوف انا هنا عندي 2 هيدروجين، هنا عندي ايه؟ 2 هيدروجين. يبقى انا كده مش محتاج اعمل شانجمون في الهيدروجين. طب هنا في 2 اكسجين، طب انا عايز اخلي الاكسجين دي 2. قال لي احنا بنعتبر ان كأن في كده بارونتيز، كأن في كده بارونتيز، وان احنا بنعمل ملتيبليكاسيون، بنعمل ملتيبليكاسيون. يعني لو انا جيت حطيت هنا كده 2، لو انا جيت حطيت كده 2 يعني معنى كده ايه؟ معنى كده ان انا بعمل 2 فوا 2 يبقى انا هنا بقى عندي 4 هيدروجين، وكأني عملت 2 فوا 1 اللي هي اكسجين واحده، فكده بقى عندي 2 اتوم ايه؟ الاكسجين. طب انا هنا بقى عندي 4 هيدروجين، طب انا هنا عندي كام؟ هنا عندي 2. طب ازاي اخلي ال4 خلي ال2 دي 4؟ يبقى قال لي ممكن تحط هنا 2، يبقى انت كده لما تعمل 2 فوا 2 يبقى كده يبقى عندك ايه؟ يبقى كده عندك 4. طب قبل ما اسيب الايكواسيون لازم اعمل ايه؟ لازم اعمل ريفيزي للاكليبر بتاعي، اراجع الاكليبر. هاجي اشوف كده انا هنا عندي ايه؟ انا هنا عندي ادي 2 فوا 2 4، يبقى عندي 4 هيدروجين. طب هنا عندي 2 فوا 2 4، يبقى انا عندي 4 هيدروجين. يبقى ميم نمبر d'éléments dans le réactif et dans les produits. طب الاكسجين هنا في 2 وهنا في 2 فوا 1 ب 2. طب هو هنا ما كتبناش حاجه، هل ده معناها 0؟ هل ده معناها ان هي 0؟ قال لي لا، ده مش معناها ان هي 0، ده معناها ان هي ايه؟ ان هي 1. ان هي 1. طب هل بكتب الان دي في الايكواسيون؟ قال لي لا. يبقى quand le coefficient numérique est égal à 1 est négligé. On n'écrit pas le coefficient numérique est égal à 1. يبقى هنا بتتساب كده ايه؟ بتتساب فاضيه. يبقى لما يكون عندي هنا فاضي وجالي بعد كده بروبلم concernant le nombre de moles ويطلب مني النمبر de moles، اخد بالي ان الفاضي ده مش معناه ان هو فاضي، امال الفاضي ده معناه ايه؟ الفاضي ده معناه ان هو فيه 1، يبقى انا عندي 1 مول من الاكسجين. طيب انا كده خلاص عملنا الاكليبر بتاعي. طب انا عايز ارجع للوضع لا كونسيرفاسيون دو لا ماس،
يعني عايز اجيب النمبر دو ماس واعمل كومباريزون انتر الرياكتيف والبرودوي واشوف هل في ايجاليتي بينهم ولا لا. طب هنا بقى عندي 2 فوا 2 قلنا 4 يبقى انا عندي 4 اتوم ديدروجين. طب احنا من شويه قلنا ان الماس بتاعت الهيدروجين ده 1 يبقى 4 فوا 1 يبقى انا عندي 4 جرام بلس هنا عندي 1 فوا 2 يعني 2. طب من شويه برضو قلنا ان النمبر دو ماس بتاع الاكسجين ايجال 16 يعني هقول 2 فوا 16 يعني عندي هنا 32 جرام. طب قبل ما احسب يبقى 4 بلس 32 يبقى ده ايجال 36 جرام. طيب عايز اشوف بقى ايه البرودوي ايجال كومبيان. هنا عندي زي ما قلنا ان دي عباره عن ملتيبليكاسيون وكأن ان في بارونتيز يبقى هنا عندي 2 فوا 2 برضو بكام؟ ب 4. طب هل ممكن اشتغلها بطريقه ثانيه؟ ممكن احسب الاول وحدها احط ال2 دي بره يعني اقول كده عندي 2 وافتح كده بارونتيز كبير وعندي هنا 2 هيدروجين يعني عندي 2 فوا 1 بارونتيز بلس عندي اكسجين واحده ب 16 يبقى كده بلس 16. طب انا عندي هنا 2 بلس 16 18 يعني عندي 2 فوا 18 2 فوا 18 ايجال à 36 جرام. يبقى كده انا وصلت للايجاليتي. كده انا وصلت للايجاليتي. طالما وصلت للايجاليتي يبقى انا كده بقول ان الايكواسيون دي suit la loi de la conservation de la masse. Loi de la conservation de la masse. يبقى يعني ايه suit la loi de la conservation de la masse؟ يعني la masse ni perdue ni créée. La masse ni perdue ni créée. يبقى le même masse qui entre dans la réaction chimique égale la même masse qui se trouve dans le produit de la réaction chimique. معناها ان le nombre de chaque élément dans le réactif égale le nombre du même élément dans le produit. يبقى هنا في 4 هيدروجين، هنا في عندي 4 هيدروجين، هنا في 2 اكسجين، هنا عندي 2 اكسجين. يبقى انا كده الايكواسيون بتاعتي اقدر اقول ان هي ايه؟ اكليبري. يبقى هنراجع كده ايه هو الاكليبر. يبقى الاكليبر لازم تبقى الايكواسيون بتاعتي suit la loi de la conservation de la masse. Le nombre de chaque élément dans le réactif égale le nombre du même élément dans le produit. Il y a des coefficients numériques qui sont écrits devant chaque élément et chaque formule chimique dans la réaction. Les coefficients numériques indiquent le nombre de moles de chaque réactif et chaque produit. Si le coefficient numérique est égal à 1, on ne l'écrit pas dans l'équation chimique. On ne l'écrit pas dans l'équation chimique. ده كده الشرح بتاع الاكليبر. بعد كده دلوقتي هناخد اكزامبلات وكده هنحل كل اكزامبل ونشوف لو في طرق معينه لكل اكزامبل نقدر نحل بيها الكيستيون بتاعتنا. هنا عندنا اكزامبل لايكواسيون بنسميها ايكواسيون de la formation de gaz ammoniaque. يعني comment on peut former le gaz ammoniaque. يبقى انا عندي هنا نيتروجين وهيدروجين، الرابور بينهم هنا NH3 ده بيديني غاز بنسميه غاز امونياك. يبقى انا عندي N2 نيتروجين او بنسميه غاز ازوت بلس هيدروجين H2 ده فورمي NH3. طبعا الايكواسيون دي يعني هي a besoin de chaleur، محتاجه chaleur température ومحتاجه يعني بريسيون اتموسفيريك élevée، محتاجه بريسيون élevée ومحتاجه كاتاليزور بيعمل اكسلراسيون للايكواسيون شيميك. ودي ايكواسيون شيميك هنشوفها في دوزيام سكوندير وهنشوفها في تروازيام سكوندير. طب الايكواسيون دي عايزين نعمل لها اكليب. طب زي ما قلنا الاكليب ملوش قاعده غير ان احنا بنعمل ايه؟ بنعد النمبر دو شاك اليمون. هنا عندي 2 نيتروجين، هنا عندي ان واحده. طبعا زي ما قلنا ما ينفعش اجي واقول ايه؟ واقول ان انا احط 2 هنا، ما ينفعش احط 2 كده هنا. ليه؟ لان 2 هنا دي معناها ان انا غيرت في الفورمول شيميك. لا يبقى انا ما بحطش 2 هنا، وقلنا بنحط 2 devant la formule et les symboles des éléments chimiques اللي هم الكويفيسيون بتاعهم. يبقى هنا في عندي 2 وانا عايز دي 2، يبقى انا احط هنا كده ايه؟ احط هنا دي.
طب احنا قلنا ان دي كانها ملتيبليكاسيون، يعني ال 2 فوا ان، يبقى انا كده بقى عندي 2 نيتروجين. طب ال 2 فوا 3 بقى عندي 6 H، 2 فوا 3 بقى عندي 6 H. طيب انا مش عايز دي 6، ما هي دي هنا 2، عايز اخلي ال 2 دي اخليها 6، يبقى اعملها ايه؟ اعملها فوا 3. يبقى انا لو حطيت 3 يبقى انا هنا عندي 3 فوا 2 يبقى ايجال ايه؟ ايجال 6. طيب نعمل ريفيزيون للاكليبر بتاعنا. يبقى انا عندي ادي كده في 2 نيتروجين، ادي هنا 2 فوا ان ب 2 يبقى دي 2 ودي 2. هنا عندي 3 فوا 2 ب 6، هنا عندي 2 فوا 3 ب 6، يبقى دي كده ايكواسيون اكليبري. طبعا دي كده ايكواسيون مكتوبه صح. يبقى انا كاتب صح السيمبول بتاعتي N2 H2 NH3، ما غيرتش في الفورمول بتاعتي. كاتب l'état physique de la matière. Le nitrogène matière gazeuse, l'hydrogène c'est une matière gazeuse, le gaz ammoniac c'est un gaz, ça veut dire à l'état gazeux. Il y a une flèche qui indique le sens de la réaction, يعني le sens de la formation des produits, اتجاه البرودوي. والفلاش بورت les conditions de la réaction بتاعتي. ايه الكونديسيون بتاعتي؟ ان انا محتاج شالور. طبعا السنه الجايه هنعرف ان احنا محتاجين كمان بريسيون ومحتاجين كمان كاتاليزور اللي هو ماتير كي اكسلير لا فيتيس دو لا رياكسيون. ده كده اكزامبل يعتبر برضه سهل، مفيش مشكله، احنا بنعرف ازاي نعمل ايكليبر للايكواسيون شيميك. Un autre exemple qui montre la réaction d'oxydation. Oxydation. L'isomère oxydation, car c'est une équation qui se termine par la formation d'un oxyde. Oxyde يعني oxyde، يعني أنا خدت ماتير ما عندهاش أكسجين، عملت لها أكسيداسيون، اديتها إيه؟ اديتها أكسجين، خدت أكسجين، فبنسمي الرياكسيون دي أكسيداسيون. طبعا أي رياكسيون مع الأكسجين لازم يكون فيه شلال، لازم يكون في شلال. طب اي حاجه بيحصل لها ايه؟ بتتحرق مع الاكسجين في وجود شلال، يعني ممكن نسميها رياكسيون دو كومبستيون. يبقى انا عندي الرياكسيون دوكسيداسيون ممكن نسميها نسميها رياكسيون دو كومبستيون d'aluminium، يعني بحرق الالومنيوم pour former un oxyde d'aluminium، ده بنسميه اوكسيد d'aluminium Al2O3. وطبعا ليه كتبناها كده؟ لان ده لو رجعنا للبريباراتوار هنبقى فاكرين ان في الفالونس بتاع الالومنيوم بتوا كنا بنعكس، لو فاكرين كنا بنعكس، يعني انا عندي الالومنيوم النمبر دوكسيداسيون بتاعته بلس 3 والاكسجين النمبر دوكسيداسيون او اللي هو الفالونس بموان 2. طبعا في سكوندير بنكبر شويه فبنسمي الفالونس كلمه اسمها نمبر دوكسيداسيون، وهناخدها في دوزيام سكوندير بالتفصيل. يبقى الالومنيوم بلس 3 والاكسجين موان 2. لما بنيجي نكتب الكومبوزي بنعكس، يعني بنحط كل فالونس لصاحبه، يعني ده الالومنيوم صاحب الاكسجين، يبقى نحط الفالونس بتاع الاكسجين نحطه لصاحبه اللي معاه اللي هو هنا، احط هنا كده ايه؟ احط هنا 2. طب واحط هنا الفالونس بتاع الالومنيوم لصاحبه اللي معاه اللي هو الاكسجين، يبقى احط كده هنا ايه؟ 2. عشان كده بنكتبها Al2O3. طبعا بس من غير السيني اللي هو البلس والموان. طبعا بلس معناه ان الالومنيوم بير 3 الكترون، لازم يعمل بير ل 3 الكترون عشان يوصل للساتوراسيون الكترونيك. ده الكلام بتاع بريباراتوار، دوزيام بريباراتوار. والاكسجين لازم يعمل جاني ل 2 الكترون، لازم يعمل جاني ل 2 الكترون عشان يوصل برضو يبقى ساتوري بار لي الكترون. طب دي حته على جنب عشان نبقى فاهمين احنا بنكتب الكومبوزي ازاي. يبقى الفورمول بتاعتنا Al2O3. طيب نرجع للاكريب. عايز اعمل اكريب، قلنا الاكريب نعمل ايه؟ هنعد. هنا عندي الومنيوم واحده، هنا عندي 2 الومنيوم. يبقى انا في الاول هقول ايه؟ انا عايز اخلي الالومنيوم دي بدل ما هي 1 عايز اخليها 2. يبقى دي سهله، يبقى احط هنا كده ايه؟ 2. طب انا هنا عندي 2 وهنا عندي 3. طب قال لي نوصلهم لبعض ازاي؟ بنعمل الانفرس. يعني ايه الانفرس؟ يعني دي 2 حط قدامها 3 بعكسهم، خد ال 3 دي حطها هنا. طب وهنا دي 3 اخد ال 2 دي احطها هنا. طب انا ليه عملت كده؟ عشان يبقى 3 فوا 2 هيبقى 6.
3 fois 2 6 وهيبقى 2 fois 3 ب 6 يبقى هما كده الاثنين زي بعض. يبقى انا كان عندي هنا 2 وكان عندي هنا 3 خدت ال 3 حطيتها مع ال 2 وخدت ال 2 حطيتها قدام ايه؟ قدام ال 3. طب هل كده اسيب الايكواسيون واقول صح وامشي؟ لا انا هنا حطيت 2 يعني لما اجي اراجع الاكليبر هقول 2 فوا 2 يبقى انا كده بقى عندي كام؟ بقى عندي 4 كده بقى عندي 4. طب ال 4 انا هنا عندي كام؟ 2 يعني هشيل ال 2 واكتب هنا كام؟ واكتب هنا 4. طب نيجي نراجع الايكواسيون بتاعتنا يبقى ادي هنا عندي 4 الومنيوم. طب وهنا ادي 2 فوا 2 4 الومنيوم. هنا عندي 3 فوا 2 6 اتوم d'oxygène. هنا يبقى عندي 2 فوا 3 6 اتوم d'oxygène. يبقى انا كده عملتها ايه؟ اكليبري. طبعا لو عايز ازود الايتا فيزيك طبعا الالومنيوم ده ميتال يعني الايتا فيزيك بتاعته هتبقى سوليد. الاكسجين جاز يبقى الايتا فيزيك جازو. والاكسيد ده الومنيوم طالما اكسيد ده ميتال يبقى الايتا بتاعته برضه ايه؟ سوليد. يبقى انا كده كتبت الايكواسيون بتاعتي اكليبري. يبقى الايكواسيون هي عباره عن ايه؟ عباره عن سيمبل qui montre les éléments. ده اسمه élément لأنه حاجة واحدة وده élément. Formule chimique qui montre un composé molécule formé de plusieurs atomes ensemble. عندي flèche qui indique le sens de la formation de produit يعني ده كده اتجاه البرودوي. والفلاش porte les conditions de la réaction بتاعتي ان الرياكسيون a besoin de la chaleur. ليه محتاج chaleur؟ لأن هي عبارة عن ايه؟ عبارة عن combustion. ده كده برضو اكزامبل برضو ايه؟ سهل. يبقى واحده بواحده نيجي نتعلم ازاي نعمل اكليبر الايكواسيونات تبقى ايه؟ اكبر شويه. طيب هنا عندنا اكزامبل لرياكسيون دوكسيداسيون دو فير. هعمل اوكسيداسيون للفير pour former oxyde de fer 3. طيب ليه كتبنا كلمه اوكسيد دو فير 3؟ زي ما قلنا ان في nombre de valence فعندنا في éléments dans le tableau périodique qui ont plusieurs nombres de valence. يعني ممكن يعملوا pair ل 2 او 3 électrons مش شرط يعملوا pair لنمبر فيكس. طبعا la plupart des éléments بيبقى عندهم نمبر فيكس وفي éléments عندهم plusieurs nombres de valence وده بالتفصيل هناخدها في دوزيام سكوندير وحته صغيره منها في اخر شابتر 3 السنه دي. طبعا ازاي ده كتبنا زي ما قلنا الاكزامبل اللي فات. يبقى انا عندي ادي الفير الفالنس بتاعته بلس 3 وادي الاكسجين الفالنس بتاعتها موان 2. طب احنا بنعمل ايه؟ احنا بنعكس الفالنس. يعني ايه بنعكس الفالنس؟ يعني ال2 دي احطها ايه؟ احطها للفير يبقى اقول هنا 2 وال3 دي احطها للاكسجين يبقى اقول كده هنا ايه 3. يبقى هنا بقول Fe2O3 3 indique le nombre de valence بتاع الفير. طب يعني ايه بلس 3؟ يعني الفير a perdu 3 électrons. هيعمل بير ل 3 الكترون نيجاتيف. هو خسر الموان يبقى البلس هيبقى اكتر عشان كده بنقول بلس. انا خسرت الموان يبقى انا البلس عندي بقى اكتر. طب والاكسجين chaque atome d'oxygène a gagné 2 électrons négativement chargés. يبقى الاكسجين عملت جاني للموان عشان كده الموان عندها هيبقى ايه؟ هيبقى اكتر. طيب نيجي نرجع للاكليب. طبعا عشان تتدربوا على ازاي نعمل اكليب انا كده كاتب الايكواسيون بتاعتي دي ايكواسيون مش اكيليبري. ممكن توقفوا الفيديو تبداوا تحاولوا تحلوا الايكواسيون دي وبعد كده تراجعوا تشوفوا انتوا عملتوها صح او اتلخبطتوا في حاجه فيها. طيب نفس الطريقه انا بعمل كومباريزون. هنا عندي الفير اتوم هنا عندي 2 يبقى احط هنا برضو ايه 2. طب هنا عندي O2 هنا عندي O2 هنا عندي O3 زي الاكزامبل اللي فات. قلنا هنعكس ال3 حطها قدام ال2 يبقى اقول هنا كده 3. طب وهنا ال3 حط قدامها ال2 هو ما حطهاش في النص يبقى حطها هنا 2 في الكوفيسيون بتاعتي. طب نيجي نعمل ايه؟ نيجي نراجع. هنراجع ازاي؟ هقول 3 فوا 2 يبقى انا عندي 6 اكسجين. طب ادي 2 فوا 3 يبقى 6 اكسجين. يبقى كده النمبر دوكسجين نمبر ايه؟ ايجال. طب 2 فوا 2 يبقى انا عندي 4 اكسجين. 2 فوا 2 يبقى انا عندي 4 اكسجين. طب هنا في 2 لا يبقى انا هشيل ال2 دي احط هنا كده ايه؟ احط هنا كده 4 يبقى انا عندي 4 فير ادي 4 فير هنا 6 اكسجين ادي كده 6 اكسجين. يبقى دي كده ايكواسيون اكيليبري.
عندنا اكزامبل عندي سيل نيترات دو كويفر في شالور. طبعا ده اكزامبل ده خدوه في بريباراتوار تروزيام بريباراتوار. الايكواسيون دي بنسميها ديكومبوزيسيون تيرميك. يعني كلمه ديكومبوزيسيون يعني الموليكول se décompose en plusieurs molécules plus petites. دي موليكول كبيره كسرناها عملنا لها ديكومبوزيسيون كسرنا الكومبوزي لبلوزيور موليكول plus petites. طبعا اترافير ايه؟ اترافير لا شالور. انا ما عنديش حاجه هنا، انا عندي رياكتيف واحد ان سول رياكتيف qui va être décomposé à travers la chaleur. عشان كده سميناه ترميك. ترميك جاي من كلمه ترمو زي ترمومتر يعني معناها شالور. طبعا عندي ده سيل نيترات دو كويفر، ده سيل ملح سوليد. هنا عندي اكسيد دو كويفر ده برضو سوليد. طب ده جاز بي اكسيد دازوت جاز، وهنا عندي الاكسجين جاز. طيب هنا في عندنا طريقتين للحل، يعني في عندنا ايه تريكتين لازم ناخد بالنا منهم. اول حاجه يبقى عندي اتوم زي الاكسجين موجوده في كل الموليكيول اللي موجوده عندي في الايكواسيون بتاعتي، ما ابداش بيها، ما ابداش اعمل اكليبري بيها. ليه؟ لان دي هتلخبط لي، هتلاقي الارقام كبرت معايا. يبقى انا اول حاجه نوت كده اخدها ان لما يكون عندي اتوم موجوده في كل الايكواسيون كده ما ابداش بيها، ده هيصعب عليا الحاجه، هلاقي الارقام وانا بعمل اكليبري بتكبر. وما انا اعمل ايه؟ ابتدي بالاتوم اللي موجوده اقل حاجه. طبعا اقل حاجه عندنا مثلا الكويفر، ادي هنا في سي يو وهنا في سي يو هنا اتوم وهنا اتوم، يبقى انا مش محتاج اعمل حاجه. طب هشوف تاني واحده اللي هي مين؟ اللي هي النيتروجين. ما انا عندي كويفر ونيتروجين واكسجين. خش على النيتروجين. طب هنا في كام نيتروجين؟ هنا في لا هنا ما فيش اخد بالي ان هنا في 2، وال2 دي في البارونتيز كانها فوا، كاني عامل فوا، يعني هنا بقول 2 فوا ان يبقى انا عندي 2 نيتروجين، وهنا بقول 2 فوا 3 يبقى انا عندي 6 اكسجين. طب هنا في 2 نيتروجين، في هنا 2 نيتروجين، هنا في ان واحده، يبقى اعمل ايه؟ يبقى احط هنا كده ايه؟ احط هنا كده 2. طيب قال لي عايز اراجع الاكسجين. هنا خلاص هنا قلنا 2 فوا 3 6. طب هنا عندي ادي اكسجين واحده، يعني هنا كده في 1 اكسجين، هنا في 2 فوا 2 يبقى عندي 4 اكسجين، وهنا في 2. يبقى احنا لو عملنا السم يبقى انا البارتي دو برودوي رونفيرم 7 اتوم d'oxygène. يبقى انا عندي 7 اتوم d'oxygène. طب البارتي دي انا عندي كام؟ عندي 6. طب انا ازاي هوصل ال6 لل7؟ طيب ايه بقى التريك الثانيه؟ ايه الحاجه النقطه الثانيه اللي ناخد بالنا منها؟ انا محتاج اشيل من هنا اكسجين، محتاج اشيل من هنا اكسجين. طيب لو انا عندي اتوم كده دي بنسميها اتوم بي اتوميك، بي يعني 2، ممكن احط قدامها كده ايه؟ اندمي. ممكن احط قدامها كده ايه؟ اندمي. يعني لما اجي اقول كده، لو انا قلت كده اندمي او 2 يعني كأن ال2 دي اتشالت مع ال2 دي، وكأني انا كده عندي ايه؟ اكسجين واحده. طب ممكن حد يقول لي طب ما كنا شلنا ال2 دي من هنا وريحنا نفسنا، بس انا ما ينفعش اكتب او كده في الايكواسيون. ليه؟ لان الاكسجين ne se trouve pas dans la nature à l'état atomique, ne se trouve pas dans la forme d'un seul atome. On se trouve sous la forme de 2 atomes unis ensemble pour former une molécule biatomique. Molécule biatomique يعني تتكون من 2 اتوم. يبقى انا ما ينفعش اكتبها بشكل مش موجود في الناتور، يبقى انا هكتبها بشكلها، بس انا ممكن العب في ايه؟ العب في الكوفيسيون بتاعي. يبقى لما احط ديمي يبقى انا بشيل كده ال2 اللي موجوده هنا. طبعا لازم يبقى الحاجه ديفيزيبل بار 2، يعني ما ينفعش احط هنا ديمي مثلا هنا وانا عندي دول اصلا بقى، ما هو ما فيش حاجه اسمها ايه؟ مواتييه الاتوم، لكن ممكن ال2 دي تروح مع ايه؟ تروح مع ال2 دي. طيب انا عايز اتاكد ان انا كده اشتغلت صح. ما هو انا هنا خلاص ديمي يعني دي كده بقت 6. طيب ممكن حد يقول لي مثلا او جالكوا في الشوا ملتيبل في الكيستيون ما فيش ديمي. طب ليه ما فيش ديمي؟ لان هو ممكن يعمل الايكواسيون دي كلها، يعملها فوا 2. يعمل الايكواسيون دي كلها فوا 2. طب لما اعمل الايكواسيون دي كلها فوا 2 نيجي نكتبها تاني كده، هقول ايه؟ هقول ادي 2 احطها هنا فوا 2، يبقى هقول عندي 2 سي يو ان او 3 parenthèse 2 وادي شالور،
هنا مفيش حاجة يعني 1 يعني هقول 2 CuO plus 2 fois 2 4 NO2 plus 2 fois demi هيروحوا مع بعض هيتفضل لي O2. طب انا عايز اعمل ايه؟ عايز اراجع الايكواسيون بتاعتي، عايز اشوف هو انا كده اشتغلتها صح ولا لا. اجي احسبها، هقول هنا في 2 كويفر، ادي هنا 2 كويفر. طب هنا في 2 فوا ان كلها ملتيبليكاسيون، كلها بعمل فوا، هنا 2 وهنا كمان في ايه؟ وهنا كمان في 2 يعني هنا عندي 4 وادي 2 فوا 2 فوا 1 يبقى 4. طب وادي هنا في 4 يبقى دي كده مظبوطه. طب الاكسجين هنا عندي 2 فوا 3 فوا 2 طبعا 2 فوا 3 2 فوا 3 6 فوا 2 12 يبقى انا هنا عندي 12 اكسجين. طب هل البارتي دي انا عندي فيها 12؟ ادي اشوف كده، ادي هنا عندي 2 اكسجين، ادي كده عندي 2، ادي هنا عندي 4 فوا 2 يعني عندي 8، 4 فوا 2 يعني عندي 8، واخر اتوم خالص، اخر موليكيول خالص هي رونفيرم 2 اتوم، يبقى دي كده عندي ايه؟ عندي 2. لما اجي اعمل الصوم دولت كده 2 8 10 و2 12 يبقى انا كده عندي 12، يبقى كده الايكواسيون بتاعتي انا كتبتها كده اكليبريم. يبقى هنا زي ما قلنا في حاجتين ناخد بالنا منهم، لو عندي اتوم موجوده في اكتر من موليكيول ما ابداش بيها عشان ما لخبطش نفسي، ببتدي بالاتوم القليله اللي هي مش موجوده بشكل كبير. بعد كده ابتدي اشوف، ولو عندي موليكيول بي اتوميك سهل ان انا احط قدامها ديمي اشيل منها الدو بالطريقه دي، يبقى انا قللت النمبر بتاعي اللي موجود في الرياكسيون بتاعتي، وكده بقت ايكواسيون كده ايه؟ اكليبريم.